باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. اتكلمنا على الآلام النفسية زي ألم الظلم وألم الرفض وألم الإهانة وألم التخلي، لكن النهاردة هنتكلم على ألم الجسد. ولما نتكلم على آلام الجسد مش هنبتدي أبدا بالصليب اللي اتعلق عليه رب المجد يسوع. احنا هنتكلم على آلام كتيرة قوي بذلها المسيح علشاني وعلشانك. حد فكر المسيح مشي على رجليه قد ايه من نجع لنجع، من ناصرة لليهودية ومن اليهودية لأورشليم وصور وصيدا على رجليه، كل ده علشان يكرز بالملكوت؟ حد فكر في الكلمة اللي قالها للمسيح ان الطيور ليها عشش والثعالب ليها جذور، لكن انا ابن الانسان المتجسد ماليش مكان يسند فيه راسه؟ يا ترى يا رب كم مرة انت نمت في العري وانت مسافر من بلد لبلد؟ حاجة صعبة قوي ان انا اتخيل المسيح بيتحمل كل الالام دي علشاني. وبعدين ده بقى غير الام العذاب، الصليب التقيل قوي اللي ظهرك وكتفك كان متشرح من الكرابيج وشلته على كتفك، ولا الام الكرابيج كلها احنا ازاي ننساها؟ حاجة صعبة قوي. المسيح اتضرب كرابيج اسمها العقارب، ودي كرابيج صعبة قوي قوي قوي، فعلا تنهش الجلد وتطلع اللحم. وبعد كده هو تتعلق يا رب لمدة 3 ساعات وانت متألم جدا مش عارف تاخد نفسك. كان المسيح متمسمر. ده يا جماعة لو الواحد دخلت في رجله حتة ازازة مكسورة او داس على ابرة بتبقى شغلانة يعني. صوروا بقى ده واحد مسمار في ايديه ومسمار في رجليه ومتعلق على صليب علشان يتنفس، كان لازم يدفع برجليه كل جسمه لفوق عشان يلاقي مجال لشوية هوا يخش صدره. المسيح حصل له نوع من انواع الاختناق وابتدى يبقى عنده مية في الرئة بتضغط عليه اكتر واكتر، لانه حتى النفس مش قادر ياخده، كأنه مات مخنوق. قد ايه موتة كانت مؤلمة. ان انا احس يا رب واحاول اتعب معاك شوية، ده انا يا رب حتى وقفة الصلاة بقيت استثقلها في اوقات كتير. قانون الروحي مش في كل يوم بتممه بفرح، مرة بتثقل ومرة بكسل ومرة بكروتة. يا ربي امتى قلبي يتحنن على الألم اللي انت اتألمته ده؟ كل ده علشان يا ربي، وانا لغاية دلوقتي مش خجلان لا من ألمك ولا من محبتك. أرجوك يا رب سامحني، أرجوك يا رب سامحني على كل أنواع الألام اللي انت اتألمتها ديت. صباح الخير.